طقيطيقات، السلام عليكم. كدايرين؟ بخير؟ كدايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ انا جديدة معكم في يوتيوب، نتمنى يكون شي ترحيب ان شاء الله. اليوم ان شاء الله خواتاتي غادي ندير لكم واحد الكيك ديال الكلاش، اسهل ما كاين، من اسهل ما كاين وبحاجات بسيطه، خفا زربا ان شاء الله. خليكم معايا باش تتبعوا الطريقة ان شاء الله. عندنا الورقة ديال الفيلو، عارفين الورقة ديال الفيلو كتكون خفيفه، في ساعة كتنشف. نحاولوا نخدموا مرة نغطيوها، ما نخليوهاش عريانه باش ما تنشفش لينا. ما غنديروش شي حاجة particulière ولا شي حاجه، juste غناخدو وحده بحال هكا، نكمشوها بحال هكا. وعندنا طاوه ديال الحلوى، ونحطوها بحال هكا. طاوه ديال الحلوى غنخليها هنا باش تسهل عليا الخدمه. ناخذ واحدة اخرى هكا، كاينه شي حاجة ونحطها حداها، نبقى غادي بحال هكاك تنكملهم. ها انتم البنات كيفاش جاتنا بحال هكا. نحاول نتقبل فرشيط باش يدخل ليها الخليط اللي غنديرو باش ما يبقاش لينا على برا. هاكا البنات ونغطيوها باش ما تنشفش لينا. هنا عندي جوج كيسان ديال الحليب، جوج كيسان كبار ديال الحليب مع معلقه ديال الخميره ديال الحلوى مع جوج معالق ديال المايزينا، مع جوج معالق ديال السكر. والحلاوه دائما حسب الرغبة، كل واحد كيفاش كيبغي داكشي، واش حلو ولا مسوس شوية. انا ما كنبغيش بزاف حلو. sachet ديال vanille، قبيصه ديال الملح باش الحلاوة ما تغلبش لينا على الحلوة ديالنا، وكاس ديال الزبدة دايب. ها هو كاس كله ديال الزبدة مدايب. ونحركوا الخليط ديالنا مزيان باش النشا ما تبقاش عاقده لينا ودير دوك الحبيبات ديالها. هاكا البنات خصو يكون، ها هو شفتوه كيفاش داير، ها هو جاري ما معقد ما والو، والريحه فيه يا سلام، ما نقولش لكم يا البنات. كناخذ الطاوه ديالنا اللي درنا في هذاك الكلاش وكنخوي فوق من هادشي، تحاولوا تفرقوه على كاع الكلاش كامل باش ما يجيش ماشي بلاصة تجينا ناشفة وبلاصة تجينا سارده بحال هكا البنات. داكشي ساهل خفا زربا، ما عندك ما يدار، جايين عندك الناس في ساعة توجد ليك، juste تكون عندك الورقة ديال الكلاش في الدار، ما كاملاش ساعة ها هي عندك واحد كيكة من داكشي الرفيع، واحد كيكة روعه. voilà البنات هكا وندخلوها الفران على 180 درجه لمدة 20 دقيقة، نص ساعة بحال هكاك، على حساب كل وحده الفران ديالها كيفاش كيكون، ماشي كلنا عندنا الفران كيف كيف. انا نطيبها ونرجع معكم البنات. بنات ها هي خرجت من الفران، شنو نقول لكم، الريحة يا سلام. بنات ها هي خرجت من الفران، ما نقولش لكم يا سلام على الريحة، الريحة خطيرة. هنا عندي ال sirop، بطبيعة الحال هي كتكون سخونة وال sirop كيكون بارد، Sirop غني عن التعريف، كلنا عارفينه، كلكم تبارك الله ما شاء الله غتكونوا عارفينه. فيه جوج كيسان ديال السكر، كاس ديال الماء، نديروهم يغلاو شويه، ومن بعد نزيدو عليهم واحد شوية ديال الحامض، قطيره ديال الحامض، شي نص حامضه، ولا عندكم ما الزهر، ولا اللي كيبغي ما الزهر ولا اللي كيبغي. انا كيعجبني نزيد معاه شوية ما الزهر. وتسقيها بحال هكا حتى من الجناب باش كلشي يكون فيه هذاك ال sirop. دقيقة البنات، انا نوريكم من الفوق كي دايره. والتزيين كيبقى على حسب الاختيار، كل واحد كيفاش كيبغي يزين. نسقيها مزيان ونخليها تشرب مزيان هاد ال sirop ديالها باش تجيني معلكه، كتجي زوينه. كما قلت لكم قبل، خفا زربا. هنا عندي شوية اللوز وشوية القرقاع طحنتهم. كما قلت لكم البنات، التزيين كيبقى على حسب الرغبه، كل واحد. ها هي البنات. طقيطيقات، شوفوا معايا ديك تتجي خطيرة البنات، خطيرة، خاصكم تجربوها الصراحة واعرة، والمذاق واو. شوفوا كي دايرة البنات.